صباح النور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هذا الفيديو اختي غنشارك معكم فيه يومين من حياتي ان شاء الله، فمرحبا بكم معايا في هاد اليومين. اول حاجة خصكم البارح ما تعشاتش، يعني صبح فيا الجوع، بانت ليا في واحد المقيله ديال البيض بالخليع وبريريت ديال اتاي، صباح عندي واحد خبيز ديال الدار، صافي عرفتو صبحت سخفانه لاويه والله الا شداني السخفه، قلت صافي غندير واحد الفطور على حقه وطريقه. هنايا غنصاوب واحد ال salade fruits، المهم درت الفواكه اللي عندي. هاد ال salade fruits البنات بقاو تعطيوها حتى لوليداتكم، والله شفتو كديروا حاجة شوية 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 كتكون غنية بالفيتامينات ديال الفواكه. كندير فيها الفواكه الجافه حتى هي، كندير هاد les fruits rouges حتى هما راه صحيين بزاف بزاف صافي. وكندير حتى البروتين اللي كيكون في الياغورت الطبيعي هكا، يعني كتعطيهم واحد الوجبة اللي هي غنية. انا كنديرها دائما الامير في ال goûter، ما عرفتش ما عمرني شاركتها معكم واقيلا، بعض المرات كندير ليه معاها تا corn flakes صافي، وكنديرها ليه كنغطيها ليه ونخليها ليه حتى يجي. درت هنا كيف ما شفتوا ياغورت من الفوق، ودرت شوية ديال الفواكه الجافه، الا عندكم حتى الزبيب كيجي زوين. انا هنا درت التمر وكتجي فنه ما نعاودش لكم. وبريريت ديالي ديال اتاي، البراد اللي سولتوني جابتو ليا ماما، سولتوني على الثمن يمكن شي 140 درهم واقيلا بحال هكاك، راه كاينين في درب عمر البنات. وكان هذا هو الفطور ديالي اختي، غنعقل عليه. قلت لكم خصكم راه صبحات جيعانه، قلت البارح بلا ما نتعشى تغديت معطلة وبقيت صابره بقيت صابره، قلت صافي غدا غنكافئ راسي ان شاء الله بواحد الفطور يكون غني. واكيد ما نساوش شرب الماء، راني شربت واحد كويس قبل ما نبدا نوجد الفطور. على ما غسلت وجهي، راكم عارفين les tâches اللي كنشارك معكم دائما، نغسلوا السنينات ديالنا، نغسلوا وجهنا، وكنتوضاو ونصليو، وداكشي راه راكم وليتو حافظينه معايا. غير هي كنبغي مرة مرة نبدل لكم، كل مرة منين كنبدا الفيديو. وتحية كبيرة للبنات اللي قالوا لي ما كناش كنفطروا نوال، ولكن مع هاد الجلسة الصباحية اللي كديري، يعني كتفطري مرة مع عائلتك مرة بوحدك، كتعقلي عليها، وكل مرة كتنوعي في الفطور. حتى حنا ولينا كنفطروا ولينا كنجلسوا مع راسنا شوية، فتحيه كبيرة لكم وبرافو برافو برافو لكم، لان الفطور شي حاجة مهمة، اول حاجة نبداو بها النهار ديالنا. هنا صوبت salade fruits الامير حتى هو كيف ما قلت لكم، وكنغطيها وكنديرها في الثلاجة. اليوم البنات راه الجمعة، جمعه مباركة، كنت صورت لكم داك الفيديو ديال الاهداف ديال 2023، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة ان شاء الله، ويخلي لنا صحيحتنا ووالدينا، واللي كتمنى شي حاجة تحققها ان شاء الله. هنا ما كنتش غنصاوب الغدا، غنمشي عند ماما نتغدى عندها وصافي. درت بالدار يعني دوره خفيفة. شوفوا اليكس اختي فين جالس بعقله. هنايا جيت كان هنا قبل ما نصور لكم الفيديو، داكشي علاش اختي صبحت على المكياج وجاني زوين كيف ما قلتوا لي في الفيديو اللي فات، شكرا لكم. يعني مكياج nude عادي، ماشي شي حاجة اللي كثيرة، مرة اختي هكا كنطلقوا الجمال عندكم تقولوا لي فين هو الجمال؟ ها هو اختي، ها هو الجمال كتكوني شحال هادي يعني ما جبتي هكا العوينات ولا شي حاجة، كتبان نهار كتديري التغيير كيبان. هاد ال rouge à lèvres سولتوني عليه Sephora référence 18، وهذه هي اللبسه اللي صورت لكم بها. بالنسبة لل top راه ديال Shein، هاد اللبسه كاملة ديال Shein، صراحة حرمونا منها، كانوا les articles زوينين ورخاصين. هذا راه صدق ليا بزاف، يعني صبنتو و la qualité ديالو واعرة، وخديتو رخيص، يعني ما كرهتش كون لقيتو دابا. وهاد ال manteau حتى هو بالكاسكيت ديالو صراحة سخون بزاف، حتى هو كنت خديتو العام اللي فات من Shein. وصافي دابا غنلبس حوايجي ونخرجوا باش نمشيو عند الميمه. كنت غنوريكم شنو لبست. شوفوا اختي مع شعري bouclé. ايوا صافي وخرجت، قالت لي ماما غير جي راه طاب كسكس، عرفتي شحال زوينة. شوفوا بصراحة شد لي اليوم هذا bouclé، درتو غير بال Babyliss. قلت لكم، قالت لي ماما جي راه وجدت كسكس. يلا كملت معكم داك الفيديو الصراحة اختي شحال. المهم كنحاول والله العظيم نوصل لكم افكار زوينة اللي يقدر ينفعوكم. بعد مرات شوفوا كاينين بنات اللي الا هضرتي معاها بواحد الطريقة، مثلا ماماك ولا خالتك ولا صاحبتك ما كتقبليهاش، ولكن الا سمعتيها من شي واحد اللي بعيد، يعني ماشي كيستفزك، غير كتحسي بيه كينصحك من القلب، فاكيد كتاخديها، كتوصلك ال message كيوصلك. فهادشي علاش كنحاول نوصل لكم ميساجات من القلب اللي يقدروا ينفعوكم. انا كنعقل على شحال هادي فاش كنت كنقرا شي استاذه ولا شي استاذ، قسما بالله باقا الهضرة ديالهم دابا في الدماغ ديالي، يعني شي حوايج بصح وصلت عليهم كنقول الله يرحم. الوالدين. بعض المرات شي فكرة زوينة اولا شي مبدا خديتيه كينفعك حياتك كاملة، ماشي ضروري تكون قريتيه في شي كتاب اولا قريتيه في شي مقرر. غير شي واحد عزيز عليك وصل لك شي فكرة زوينة كيقدر يحل لك عينيك. اختي لابسه الكامل انا اليوم شفتوني غنمشي ناكل كسيكسو عند ماما. عرفتو كيعجبوني الاجواء ديال الجمعة هكا، خصوصا كنشوف الناس، كنشوف البنات لابسين جليلبات، كنحس والله داكشي زوين. انا في الخدمة ما كنقدرش نمشي بالجلابه، ودابا البرد ما عنديش جلابه سخونة. صراحة كيعجبني ديك الجو، خصوصا كندوز من هنا حدا الجامع والوليدات الصغار صغيورين دوك اللي باقي ما تيقراوش كيديهم والديهم معاهم وداكشي، كيعجبني داك الجو صراحة. والله شي حاجة اللي زوينة ما كتلقايهاش في اي بلاصة في اي بلاد. زعما كنظن زعما البلدان الاسلامية بحال هكا نهار الجمعة فهو عيد المسلمين. ايوا خصني نمشي ناكل كسيكسو نشرب اللبينه. مشكلة انني ملي كناكل كسكسو ولا رفيسه كنبغي نعس وانا تابعاني الخدمة. اليوم كان خصني 1:30 نكون في الخدمة. هيا سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي، راه الكسكسو، سمحوا لي اختي راه الكسكس هذا، نعوضوها لكم مرة واحدة اخرى. نعوضوها لكم نهار واحد اخر ونخرج معطلة في الليل ماشي مشكل. صراحة الدار مجموعة نقية. في الليل الا خرجت بكري البنات غنشارك معكم واحد الكيكات ديال خيزو كنت شاركتها معكم في البدايات ديالي، فن كتجي زوينة بخيزو الكركاع وكديروا فيها الكريمة مع الجبن طاري. تقدر تنفعكم حتى في زعما هكا اللي بغيتو ديروها في راس السنة لوليداتكم. كتعرفوا الوليدات كيشوفوا الحلوة كيبغيوها. ويا خويا ويا خويا ويا خويا، الشميشه اليوم اختي ماكيت انا مع راسي، واش ماكيت ولا ما ماكيت؟ ماكيتنيت شحال هادي، ما ولفت غير ماسكارا وصافي، وليت كندير غير ماسكارا صافي، كندير l'écran fard à joues mascara وجاني بطبيعة الحال. بطبيعة الحال اليوم درت شوية ال fard à paupières داكشي nude. سمعتو الصوت؟ سمع كنتقل، سمعتو؟ الله. انا وصلت عند ماما، شوفوا موجده مسكينه قصيرياتها وطبيسيل طبيسلات ضروري. شحال من حطه. نصوب معاك نصوب معاك، اش غتصوبي معايا؟ غسل يدي معاك. وهذا هو الكسكسو ديال ميمه، الصراحة كيجي لذيذ بزاف. ما عرفتش كل وحده فينا كيعجبها الكسكسو اللي كدير ماماها. انا حتى انا كيعجبني الكسكسو اللي كدير ماما، واخا نعيا نصوب في الكساكيس ونزوق ونقاد، ولكن هاد البنه كتكون spéciale وضروري من اللبينه. صراحة مؤخرا عرفت ان اللبن راه مزيان مع الكسكس، ماشي بحال اللي كنا كنقولوا حنا. ما كتبتش ليا الصراحة ديك القصيريه فنه، انا اللي الا ما سكيت مع ماما حطيت معاها ولكن ما كتبتش ليا. المهم عيطوا لي في الخدمة وكان خصني ضروري نجي، جبت معايا الطبيسين ديال عبدو، ماما كتحط العبدو وداكشي. قلت لي صافي انا غندي داك الطبيسين تجي انت، هو مشى للجامع، قلت لي حتى تجي وتغدى معاهم، كنا معولين نتغداو مجموعين. المهم ماشي مشكل، خاصني دابا نطلع نخدم، راني وصلت للخدمة داكشي علاش ما بقيتش شاركت معكم والو. وجبت معايا كسيكسو ديالي تا نبدا الخدمة بلاتي شوية عاد نتغدى. صراحة ما فيش الجوع، غير هي كنت بغيت شنو كنت بغيت ناكل مجموعين، ولكن ما كتبش اختي، مسمومين صافي. انا جبت الطبيسيل ديالي وجبت اللبينه، ماما مسكينه شوفي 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 خبعيها خبعيها اختي. يلا المهم يلا نطلع نرجع لكم. ما كتبتش انا قصيريه ولكن ماشي مشكل اختي، نقضيو الغرض بهاد الطبيسيل. ها انا صباح الخير. المهم اليوم نهار السبت عاد غنكمل لكم الفيديو يا اختي ديالكم. كان فيه واحد الخمول المهم من البارح ما بقيتوش شفتوني. الخدمة وجيت صوبت عشيوه انا وعبدو، صوبنا تعاوننا عليه وداكشي، جلسنا جمعنا. قلت لي صافي ما فيا اللي صور، كنت غنصوب معكم كيكة اللي قلت لكم غنشاركها معكم في هذا الفيديو ضروري. قال لي صافي خليتها لغدا السبت ان شاء الله ما خداماش وبشويه عليك اختي. اول حاجة غنديرها ما حليتش راجم، هي غنحزم راسي. حزم راسي. الصباح ما درت والو. فقنا الصباح صلينا انا وعبدو امين فجار. درت ليهم بغرير، قال لي عبدو والو ديري لنا البغرير، حيت ديك النهار كانت ماما ما كانش هو، كان مشى عاد درتو. قال لي كتخليني حتى نخرج من هنا وديري الشهيوات، اليوم ديري البغرير. قلت لي صافي. صوبنا البغرير فطرنا، ما صورت لكم والو. قلت حدايا امير كيدير les devoirs ديالو، المهم شوية المراجعة. شنو قلتي شي حاجة؟ ودرت نصور، جاك العراضه غير فوق التصوير من الصباح وانا ما عنديش الكانه نصور، انساني وعرض عليا صافي ملي يكون 6 في المعنات. قلت لكم الصباح بقى حدايا امير، عبدو مشى للخدمة، تخشى حدايا امير، بقينا كنتفرجوا. مشينا ثاني للصالون تفرجنا شوية صافي، ما درت والو لدرجة ان كنا غنخرجوا نتغداو غير برا. قلت غنجلس غير نرتاح صافي. شوية دور لي في دماغي، قلت اجي عندي واحد الخبز ديال البرجر، قلت نصاوب واحد les burgers ونصاوب معكم ديك الكيكه. المهم هادشي اللي كاين. قلت نبدا لكم الفيديو دابا راه شي 12:30، اختكم يلاه غتبدا الفيديو. والمهم باش نكمل لكم فيديو ديال البارح، خصني صباح فيه الخومه. يلا شجعوني، انا دائما كنشجعكم، كنقول لكم كونوا actifs، وانتم اختي شجعوني. دابا صيفطوا لي شي ميساجات زوينين وكومونتيرات اللي يكونوا زوينين باش ثاني يشجعوني، ونبقى نصور لكم واخا ما كتكونش راشقه ليا صافي. Des choses invisibles, la couleur de nos peaux, la couleur qu'on respire, la guirlande bleue du lion et la fauve des guitares, le vert profond du lit de soir, alors croyez d'une caresse, je vous dirai la voix perdue dans l'indigo des solitudes et le calme enrosé près des yeux de qu'on. Je vous dirai l'arc-en-ciel qui naît en vous, la patience et l'oubli dans la défaite du silence et du geste réconcilié. Car quand je vis dans l'arc-en-ciel de mes songes. تلفتك؟ نعاود؟ لا صافي مزيان، لا صافي مزيانه، لا bravo bravo. عاودها، كتبها écrit، انا نحفظها écrit. يلا سير عاودها باش نشوفها. المهم قبل ما ندير هادشي اللي قلت لكم غنستف المعنات. عندي المعنات ديال البارح، صافي تعشينا ما جمعت والو. المعنات ديال العشاء ومعنات ديال الفطور غنستفهم هما الاولين في la machine باش هكا يخوى ليا ال potager ونبقى فين نخدم. ثاني حاجة غنديرها من بعد ما درت المعنات يتغسلوا، هي غنرقد الصدر ديال الدجاج اولا la dinde. هنا انا عندي غير la dinde، ما لقيتش الدجاج. وللامانة الا كان عندكم الدجاج حسن حيت كيجي فتي بزاف، ولكن ماشي مشكل. المهم قطعتهم هكا بحال des steaks هكا طريفات، وغنرقدهم في الحليب باش كيفتيهم. ديروا واحد شوية ديال الحليب، ملحة ما نكثروش حيت باقي غنديروا الملحة في الطحين، شوية ديال البزار، شوية ديال الحار سودانيه غير شوية، وشوية ديال الثومه بودره اولا البصله بودره. المهم ديروا اللي كان عندكم اولا بجوج صافي. وغنخليه مرقد في هاد الخلطة وعاد ندوز باش نكمل. دابا غندوز نوجد الطحين. فين غندوز هاد الدجاج؟ عندي هنا واحد الكمية ديال ال force اولا la farine، وغنزيد عليها واحد المعلقة ديال النشا مايزينا، ندير هكا بايدي حسن، ها هي مليحة. شوية د البزار، شوية د الحار اولا بزاف الا بغيتو. انا مع امير ما غنديرش حار بزاف، وخا الصراحة بالحار كيجي لذيذ. وغندير شوية ديال الثومه، بصله بودره ما عنديش، هذا بصله بودر ما عنديش الثومه صافي. وغنخلط هادشي كامل. بغيتو ديروا فلفله حمراء زيدوها حتى هي كتجي مزيانه، يعني انا بغيت نخليهم يجيو هكا بايضين. معايا الشيف امين اللي بغى يحضر بغى يحضر هادشي. الصراحة ضروري من الاحسن زعما ديروه بحال هكا باش ديك العطريه كتدخل لكم مع الطحين صافي. وكنهزو الشرائح ديالنا وكنديروا لهم هكا، كنلبسوهم. كناخذوا البنات شوية د الماء، درتو هنا في نفس ال bol اللي كان عندي فيه الدجاج، واي وحده دوزتها في الطحين بحال هكا كنعاود ندوزها في الماء، شفتوا؟ وكنعاود ندوزها في الطحين. تقدروا ديروا بالوحدة بالوحده، انا هنا غير قلت زعما ندير كلشي، اما الصراحة ديروا بالوحدة بالوحده باش تجيكم ساهله. كتعاودوا دوزوها في الطحين، كديروا لها بحال هكا باش تحصلوا على هذيك الطبقة اللي مقرمشه، شفتوا؟ حفظتيها. واللي صوبتها كنديرها هنايا حدايا، شفتوا؟ كندوزوها هكا في الماء باش هذاك الطحين بحال كي يلصق، كيتحربل فيها، كيجي ملي كيتقلى كيجي مقرمش. الشيف امير قالك بغى يشوف كيفاش نديرو برجر ديال الدجاج. نقولها من عندك. نقولها من عندي، هذا بحال اللي كنصوب كينتاكي، عرفتي؟ شكون اللي تيعاونك؟ نتايا ولدي الفن. صافي كديروا بحال هكا، ضروري يديكم، ما تقولوش غير تحطوها زعما ب fourchette، لا يديكم باش كتحصلوا على هاد بحال هكا. ومرة مرة ندخلوا معنا وليداتنا هكا الكوزينه، ماشي ضروري راه غيعاونونا ولا يديروا لنا شي حاجة واو، ولكن هما كيحسوا بواحد الطاقة جديدة، كيقيسوا هاد المواد، كتفتح ليهم الشهية. surtout بحال دابا غير salade fruits الا عطيتو الدراري هما يقطعوها كتحسوا بهم انهم كياكلوها. حليوه الا صوبوها معاكم ولا شي كاطو، انا امين الا صوب معايا كيكة ولا كاب كيك كنكون متاكدة انه غياكلو، ماشي بحال الا وجدتوه وحطيتوه ليهم. هذه هي النتيجة اللي قلت لكم خصنا نحصلوا عليها، يكونوا بحال الكويرات هكايا. درت الزيت يسخن هنا، ما درتش مقلة كبيرة، يعني درت كاسخول هكا اللي شوية صغيرة باش ما نديرش الزيت بزاف. صافي الزيت راه سخنات، كناخذ دوك القطع وكندير وحده حدا وحده. المهم راه دغيا كيطيبوا مع هذيك الطبقة ديال الطحين، دغيا كيطيبوا، ما تخليهمش يتحرقوا. شفتوا ديال اللي حطيتها راه بدات كتحمر. قطعت بصيله هكا، des rondelles، مطيشه، الخس، cornichon الا كان كيعجبكم، انا كيجيني زوين في les burgers ضروري منه. وهنا عندي الخبز ديال البرجر كيف قلت لكم ما صوبتوش، déjà مشاركة معكم شحال من مرة. اليوم اختي النهار ديال العكس، هذا غير ديال برا و les sauces. هذه الخدمة ديال السي امير ياك، نقول لك اللمسة ديالي في البرجر. ضروري من اللمسة ديالك انت هو كلشي. صافي كي عندي هنايا les sauces، المهم كلشي شنو بغا، algérienne، samouraï، هنايا المهم غير حطيتهم تنشوفوا شنو غنصوبوا. وهادو مازال غنديرهم في المقله، غندير شوية الزبدة وندير لهم بحال هكا باش كيتحمروا كيجيو زوينين وبنان وما يتفرتوش. ودابا نشوفوا المقله وما يتفرتوش، نحصلوا على هاد اللون صافي نحيدوهم. بغيتو تحمروهم اكثر، انا كيجيني هكا صافي كيكونوا طايبين، بارك عليهم. كملت القلي، المهم درتهم هنايا، شفتوا راه كيجيو ناشفين، ما كيهزوا لا زيت لا حتى شي حاجة. سمعوا يا سلام، شفتوا كيجيو بايدين من الداخل وطايبين. خديت مقلة ثقيلة غندير فيها شوية ديال الزبدة وغنحمر فيها هاد الخبز ديال البرجر من جوج جوية هكا، كيسخن وفي نفس الوقت كيجي لذيذ. ما بغيتوش ديروا هاد الطريقة دخلوهم الفران راه كيسخنوا، تحمروا. شفتوا هادو هما الفوقانيين. دابا السي امير هو اللي غيتكلف. هنا قطعت فروماج، درت ليه هكا des tranches، تقدروا تخدموا بفروماج ديال الساندويتش، انا ما عنديش درت غير هذا، وهذا لذيذ اصلا حسن من الاخر. دابا شنو غدير الشيف امير؟ السي امير غادي ندير فيهم sauce barbecue، sauce كل وحده شنو غدير فيها ولا تخلطهم؟ لا نخلطهم. يلا المهم الخدمة ديالك سير. بابا كيبغي كيتشوب، ما كيبغيش بابا كيتشوب لانه ما تيجيش مع sauce barbecue. يلا صافي دير باربيكيو جي زوينة. المهم غنديروا les sauces ونستفوا خضيره وعاد الدجاج من الفوق. صافي عبدو دابا راه جاي في الطريق علينا نوصل، غنمونطيو غير هاد les burgers نحطوهم باش نتغداو مجموعين. امير راه خدام هو يصاوب لينا البرجر اليوم ياك؟ صوبتي لنا شنو هذا؟ chicken burger. ماشي chicken burger، chicken burger كيصاوب، انا قويتي les sauces كيتصاوب هذاك اللي كيكون بحال الكفتة ديال الدجاج. هذا الدجاج مقرمش، الدجاج مقرمش. صافي دابا من بعد ما كحل علينا السي امير مع les sauces اللي نديرها ديما. لا لا كحلتيها ولدي، تعجبك هكاك. صافي دابا غنديروا الخس. يلا اللي درتها ديرها حتى انت، دير جوج وحدات ياك، كل وحده حط فيها جوجات. باش هكا نديرو خضيره، ماشي غير الدجاج بوحدو. لا امير، قلبهم مامي بحال هكا باش يبقاو قابطين. وغنديرو صافي، شوف ديرو مخالفين باش كيجيو مزيانين comme ça، شفتي، باش ما كيتزعزعوش من بلاصتهم. غنديرو كل وحده نديرو فيها جوج قطع ديال المطيشه، ديرو وحده حدا وحده، ماشي صافي بحال هكا. Bravo bravo. وغنديرو بصيله، لا غتبغيها ولدي، حيت ما غنديروش السلطه، غناكلو خضيره كتجي زوينه. دير لها بحال هكا، شوف ها انت، ديرهم هكا مفارقين باش ما كتجيش قاصحة. ضروري من الخضيره مامي. شوف كي جا الشكل ديالو، واو الالوان. ها انت فرقهم، شوف باش ما تجيش قاصحة في العضه، ما تجيكش بصله مجهده. وغنديرو cornichon حتى هو، لا غير ديرو، لا حتى هو زوين. امير حنا تناكلو كلشي بحال بحال مامي. يجيني حامض. ما حامض والو، ما بغيتيش؟ يلا عقل على هذاك هو ديالك، فيه البصله بزاف. لا تندير لي انا بصيله صغيرة هنا. يلا وغنديرو حتى هاد البصيله ما نضيعوهاش، ديرها ديرها ماما. نديرو طريف، نديرو فروماج. هذا هو الاخر. لا لا نديرو هو الاول، عاد نديرو فروماج وفوق منها الدجاج. ودابا غنديرو الدجاج، نديرو ثلاثة باش يجي عامر. نديرو ثلاثة باش يجي عامر بحال هكا. وها ثلاثة ونغطيوه، نديرو شوية la sauce، اللي بغى la sauce راه غيزيدها. وشوفوا لي الجمال، ما هذا يا هذا. شوفوا الالوان. لا درت فروماج، ها من الفوق من الفوق صافي. بركة بركة مامي، غير دير تما، دير لتحت. انا غندير هذا. امير ما كنديروش ليهم هكا، شوف امير كيستفهم غيجي عالي بزاف. لا ديروهم مايلين بلاتي مامي، بلاتي صافي. دير غير جوج حيت كبير، ودير وحده برا صافي. ها هو الساندويتش ديالك. شوف باش معلم يدي واحد. هنا دخل عبدو، المهم مشى غير غسل يديه وقال لي صافي غنتغدى هو الاول قبل ما يبدل حوايجو. بديت كنتغدى انا وياه. هنا قلت لي دير لي نقيطه ديال الحار حيت انا ما عنديش مع الحار، بقى كل مرة كيزيدني، قال لي باش ما تكمليش وناكلو. المهم صافي صراحة جا زوين، برجر زوين، جربوه هكا مع وليداتكم وساهل صراحة، ما كيعذب ما والو. هنا امير كان عنده تمارين مع الاستاذة، جات عنده الاستاذة ديالو ومشى يدير تمارين، يعني ما تغداش معنا حتى سالا التمارين ديالو. ومشينا ارتحينا انا وعبدو شوية. ودابا جيت باش نشارك معكم الكيكه اللي قلت لكم كتجي خطيرة، جربوها اختي بعينيكم مغمضين. وبحال دائما قبل ما نبداو اي كيكة او لا حلوة كنوجدوا المقادير حدانا كاملين باش ما نساو حتى شي حاجة اولا، وثانيا كتكون يدينا عامرة باش ما نوسخو حتى شي حاجة. انا غنخدمها في هذا ال moule هذا اللي كيتحل وكيتسد، حيت غنقسمها من الوسط على جوج. الا كنتو بغيتوها تجيكم عالية غديروا شي moule اللي يكون القطر ديالو قل من هذا باش تقسموه على ثلاثة. المهم ماشي مشكل، ديروا في اللي بغيتو. درت papier sulfurisé الوسط ودهنتها بزبيده من الجناب. هنا حطيت le bol اللي غنخدم فيه. هادو هما المقادير ديال الكيكه اولا الحلوة ديال اليوم. غنحتاجو ال batteur بطبيعة الحال. المقادير كيكة عادية وفيها جوج اضافات اولا ثلاثة، انا غنشاركهم معكم. عندنا 4 ديال البيضات، قبيصه ديال الملحة، كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، كاس ديال الكركاع. هذا غير اضافه باش تجينا هكا صحية اكثر للوليدات وحتى لينا حنايا. بغيتو ديروا غير نص كاس اولا ما ديروش، لكم اختيار، كل اختيار. هنا البنات عندي واحد زليفه صغيرة اولا جوج كويسات من هادو ديال خيزو محكوك اللي حكيتو في الحكاكه اللي رقيقه. هاد الخيزو البنات اولا الجزر كيعطي واحد الهشاشه الكيكه ما يمكنش، راه كتجيكم احسن من la génoise، كتجي لذيذة. هنا عندي واحد زليفه مع مراش ديال ال force اولا جوج كيسان. المهم الطحين دائما على حسب الخليط بحال الكيكه العادية. وعندي هنايا واحد جوج خمارات اولا جوج معلقات صغار. والاضافة هي اللي كتجيب هاد الكيكه زوينة هي معلقه ديال قرفه ومعلقة ديال سكينجبير. هاد السكينجبير درتو فيها واحد المرة جا زوين بزاف اللي هكا كيكون طري. ما عندكمش ديروا غير البودغ عادي. المهم هذه هي المقادير ديال الكيكه كيف ما قلت لكم عادية، عوض الحليب اولا دانون كديروا خيزو صافي. الكريمة اللي غنستعملها البنات غنحتاجوا la crème fraîche. هنا اليوم غنخدم بهادي ديال العبار، راه كتكون عند ال pâtisserie اولا اكثرية كناخذوها من عند ال pâtisserie كيجيبها عبدو، كتقولي عطيني قشده طرية كيعطيها لك ديال الحلوة. ونحتاج fromage blanc nature. هذا علاش البنات باش ما تجيناش غير الكريمة، باش تجينا زعما هكا الفروماج كيكون صحي. كنزيدوه. ما بغيتوش ديروا غير الكريمه، ولكن تيقوني مع الفرماج كيجي زوين. انا كنخدم فيلادلفيا اولا كيري، المهم ما يكونش مالح، يكون هكا nature كيجي زوين. ما عندكمش ديروا غير الكريمه. وغنحتاج واحد الكمية ديال الكركاع باش نزينو بها. خديت هنايا 4 ديال البيضات، زدت عليهم كاس ديال سنيده، قويصه ديال الملحة، وغنطربهم. هاد المرحلة مهمة في الكيكه باش تجيكم مهويه. طربوها مزيان حتى يتضاعف الحجم ديالها. زدت كاس ديال الزيت وطربت ثاني، زدت خيزو وسكينجبير وطربتهم. صافي دابا هنا غنحيد ال batteur وغنخدم غير بالطراب اليدوي. زدت الكركاع، القرفه، الطحين وجوج خمارات، وغنبقى نخلط غير بشوية حتى ينسجموا ليا العناصر كاملة. وكناخذ ال moule اللي غادا ندير فيه، كنهز الكيكه ديالي الفوق، ال moule الفوق، وعاد كنخويها. بالنسبة للفران اللي عندي انا ما كيشعلش غير من التحت، اما من الفوق لتحت واما غير من الفوق. انا كنهبطها لتحت. شفتوا في الشبكة، دائما كنشارك معكم هادشي وكتسولوني مازال في التعاليق. غير ردوا البال البنات في الهضرة اللي كنقول لكم في الفيديو، داكشي علاش كنبقى نهضر بزاف. كندير 160 درجه، 160 درجه، وكنخليها تقريبا واحد نص ساعة وكنطلع عليها. هنا بالنسبة للكريمه هذه اللي عندي مسوسه محلواش، زدت فيها واحد 2 معالق ديال السكر glacé اولا 3 على حسب الحلاوة اللي بغيتو، وطلعتها تطلعت مزيان. وزدت واحد 2 معالق اللي هما عامرين ديال الفرماج، وصافي غنديرهم في الثلاجة. خاص الكيكه تكون باردة والكريمه تكون باردة باش ما تذوبش لكم الكريمة، راكم عارفين. الكيكه هي خرجتها من الفران، خليتها حتى بردات. دابا غنحاول باش نحلها، خاصها ضروري تكون باردة باش الكريمة ديالنا ما تطيحش. محمرة، شفتوا راه ما كتجيش عالية بزاف. دابا غنحاول نقسمها على جوج. كتجي البنات هشيشه بزاف، هادشي علاش كندير هاد الطريقة. كندير واحد التبصيل وكنعاون به. صافي ملي كنقسمها راني قلبتها، شفتوني قلبتها باش يجيني الوجه الفوقاني مقاد. كناخذ واحد نص كمية هكا ديال الكريمة كنطبقها، كنوزعها زعما على الكريمة. ودرت هاد الصوص ديال كراميل زوينة كتجي كتعطي واحد اللذة، ماشي غير الكريمة وصافي. وشفتوا التزيين اللي ساهل، يعني غطيتها كلها بالكريمه. خديت هنا واحد الشوكولا اللي حكيته في الحكاكه غير باش ما يبقاش عندي داك اللون كلشي بيض، وزدت هذيك sauce caramel من الفوق. تقدروا نتوما تزينوا بالطريقة اللي بغيتو اولا يعاونوكم وليداتكم في التزيين ديالها. المهم انا هذا هو التزيين اللي درت البسيط جدا. الكيكه ديالنا اولا الكاطو ها هي وجدات. غنحل لكم دابا نشوفوها كيفاش كتجي من الوسط. صراحة كيف ما قلت لكم شوفوا البنات، اللهم تصوبوا بحال دابا، هذه ساهله. الناس اللي ما عندهمش الزواق، ما عندوش مع الزواق زعما، ويبقاو يديروا بحال الورده بحال اختها ويخدموا بال poche اولا جايب الحلواني، يصوبوا بحال هذه لوليداتهم. صراحة زوينة. نشارك معكم كيفاش كتجي من الداخل. شوفوا ليا الجمال. و déjà هاد الكيكه ما كتحتاج لا تسقى كيف ما قلت لكم لا والو، كتجي فتية. شوفوا الطريفات ديال الكركاع فيها، هذوك الخيزو حتى هو. عندك الطيح، عندك الطيحي. وكتصاوبوا هكا في الدار. والمهم ان الطريقة سهلة، ما كتحتاجش الخاطر ولا شي حاجة، وماشي بحال هذوك les gâteaux اللي كنقولوا يقدروا يصدقوا ويقدروا ما يصدقوش. لا، هذه راه كديريها بعينيك مغمضين، يعني غير كيكة وكتزوقيها. شفتوا ندير لكم هكا في la miniature. والله الا كتجي فنه، والريحه ديالها عرفتي القرفه مع سكينجبير، يا سلام. بسم الله. صراحة مازال خصها تبرد شوية باش ما نكذبش عليكم. المذاق رائع الصراحة، واعرة. المذاق مختلف جدا جدا جدا، ما كتعرفيها واش جينواز واش كيكة واش معمراها بالمكسرات، كتجي فنه. غير هي خصها تبرد. شفتوا هاد الكيكه تبقى حتى نهار يومين في الثلاجة عاد كتولي زوينة. والكيكه ديالنا كتشرب الكريمة حيت ما مسقيه ما والو، عاد كتزيد مزيان. المهم دابا غنديرها في الثلاجة. انا اختي غناخذ داك ال morceau ضروري نكملو. غنمشي نجلس ندير شي فيلم نتفرج فيه وندي مع اختي الكيكه ديالي، نديها معايا باش نعقل عليها. عبدو راه مشى دا امير لعند كوافور باش يحسن لي شعره ويتقدى شي حاجة. قلت ليه جيب لنا شي حاجة باش نصاوبوا العشاء. صراحة الثلاجة عندي ما بقاش عندي الخضرة، ما بقاش عندي حتى الدجاج وداكشي، بدات كتخوى الثلاجة. خصني غدا ان شاء الله نديرو التقضيه الكبيرة باش هكا نعمرو الثلاجة، خصني نلقاو ما ناكلو. المهم تقريبا بزاف الحوايج خاصيني. غنسالي الفيديو هنا حيت باقي غنجلسو، باقي غنخلي الدوش هو الاخر حتى الليل. باش هكا خصني نسخن العظيمات. الفيديو راه فيه يومين، يعني صافي بركة ما يجيش طويل اكثر من هكا. كنقول لكم السلام عليكم، وكنتمنى الشهيوات اللي شاركت معكم في هذا الفيديو يكونوا عجبوكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وبيسو كبيرة ليكم.